فوت لجوا. عفواً. فوت لجوا. عم تمزحي ياسمين؟ لا، فوت لجوا. طيب. شوفي. شو عم تعمل؟ وشو بدك من زينب وشو دخلك؟ شلون يعني شو دخلني كرم؟ زينب أقرب صديقة عندي. ياسمين، لوين حابة تصلي من بعد كل هاد؟ أنا بعرف كتير منيح على شو ناوي كرم، ولهيك كل الوقت عم تزعجها. أها. والله بصراحة يا بنت الناس أنا ما زعجت حدا بالمرة. أنت بتحبها، فيك تكذبني؟ إيه غلط. عم تفهمي؟ إيه كذب. وإذا تاني مرة بتحكي هيك حكي سخيف مثلك شو بصير؟ هات لشوف شو بصير. دمرك ياسمين. إيه هاد كان زمان. تهديدك ما عاد يخوفني كرم. منشوف. شو الأخبار أخي؟ منيح، ما في شي. وانت؟ تمام منيح. شو الموضوع؟ موضوع شو؟ شو قصة الوش؟ لا ما في شي. كرم الكلاسيكي ما؟ ايه هذا هو. هيك لكن. لازم أحكي معك بالاستراحة اليوم. طيب، يعني في شي مستعجل؟ شو صاير؟ بحكي لك. ألو نعم. مرحبا حبيبتي، كيفك؟ منيحة وأنت؟ تمام وأنا منيح. مالك زعلانة مني ما؟ لا حبيبي، ليش معقولة أزعل منك؟ أنا كنت عم أقول نفس الحكي أصلاً. يعني بصراحة لو ما كنت عم فكر بمصلحة منال كان... بعرف كنت بدك مصلحتي أنا بالأول، وصار بدك مصلحة منال اليوم. يعني إصرارك على موضوع الموضة وعرض الأزياء منشان مصلحتنا نحن وبس ما؟ تماماً. يعني أنت أكيد ما قصدك تلتئم علي وتحاصرني بالزاوية بنوب. لا، شو خص هذا بهاد؟ طيب أي ساعة رح تكوني عندي اليوم؟ ما فيني إجي اليوم، أنا مريضة. متأكدة ما؟ يعني إذا بشوفك قاعدة اليوم برا البيت بشي محل ومو مريضة رح نتزاعل. لا، ما رح تشوفني، ما رح أطلع من البيت بنوب. طيب لكان ريحي حالك قد ما فيكي، وأنا برجع بتصل فيكي قريباً حياتي. انت عم تمزح. شكلي بيوحي إني عم أمزح شي. عم تثبت انك ألفت عصابة كرم وجان أوزبي. برافو جان، شوي شوي عم تتعلم. بس لا تنسى الأستاذ جهاد ايه؟ وثانياً أكيد متذكر اللحظة الدرامية والكلام الشاعري اللي قلته والاهتمام بزينب والحكي الحلو، ما نسيت كل هاد ما؟ ايه مزبوط، وما نسيت، وعرفان شو عم أعمل. ايه شو عم تعمل لكان؟ شو بدك أنت؟ المهم خبرني رح توقف معي ولا لا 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 لك طبعاً أنا معك. منيح. رفقتنا رح تستمر ورح تضل وما حدا له معنا شي معلم. ممتاز. إذا هيك رح أقول لك مين هو أول هدف. بونافو. جاهز ما؟ طبعاً ايه. أوه حجرة بقرة اللي ربي عد للعشرة، 1 2 3 4 6 8 10. خير شو؟ رفقتنا وهالحكي راحوا شي؟ سمعت مو؟